لثلاثة الناس اللي غادي يخدموا معنا بالنسبة للسلعه. عندك ثلاثة ديال les cadeaux. gratuits هادو. هادو gratuits هادو. عندك les packs اللي كتكون فيها المكانه، smart watch. smart كتكون watch. فيها casque ديال P9. كاع الاغلبية الناس راه عارفينه. كاينين ثلاثة الموديلات، ثلاثة les cadeaux. اول ثلاثة الناس غيجيو مرحبا بهم. ان شاء ان شاء الله. الله مرحبا. كتجي بحال ال projecteur ما ديالها هذه كتجي لاصقه معاها. الطاقة الشمسية ديالها هذه فيها 450 واط. فيها جوج كاميرات. فيها جوج كاميرات، عندك وحده fixe، وحده كدور 360 الصودا. شنو هادي؟ سيبورا. سيبورا ديال الطوموبيل. هما اللي باغي شي حاجة رخا هي 10 دراهم. 10 دراهم. تخرج كاملين احسن ثمن، ما تلقاش الثمن ديالو بحالو في السوق. كاين هذا. جميع الانواع، عندك هاد الشارجورات هادو عندك هادو شنو 25 فيهم؟ واط. هادو. هادو عندك chargeur، ال câble ديالو 3.4 امبير. السلام عليكم خويا خالد. السلام خويا عبد الله. بخير هاني؟ بخير، لاباس؟ بخير. الله يحفظك. جينا خويا بغيناك تهضرنا على السلعة اللي عندكم مرحبا هنايا. خويا، مرحبا. مرحبا خويا خالد. كما كتشوف السلعة اللي باغي الرخا. ال solde. ال solde. شنو هادي؟ سيبورا. سيبورا ديال الطوموبيل. هما اللي باغي شي حاجة رخا هي 10 دراهم. 10 دراهم. عندك بالنسبة للسلعة ديالنا ديال الشركة ديالنا في الايفون. عندك فيها ال kit هادو، عندك في الثمن ديالهم ما تلقاوش في السوق. ما تلقاوش في هادي السوق. السلعة ديالك نتايا. ديالنا. هادي الماء ديال المحل ديالكم. المحل ديالنا، ما تلقاش الثمن شي بلاصة اخرى. هادي حنا اللي كنجيبو السلعة يعني ديالنا. منيشان من عند المورد نيشان. عندنا حنايا نيشان. هاد ال consommateur، يعني بلا دوار بلا شناق بلا. عندك سلعه اخرى ديالنا في الايفون، عندك شارجورات. شارجورات كاملين احسن ثمن، ما تلقاش الثمن ديالو بحالو في السوق. كاين هذا. جميع الانواع، عندك هاد الشارجورات هادو عندك هادو شنو 25 فيهم؟ واط. هادو. هادو عندك chargeur، ال câble ديالو 3.4 امبير. عندك ديال 25 واط، 45 واط، عندك 3.6 امبير. وكتطلع ال charge fast. ها ال fast ال rapide. fast. عندك الريوسه ديال الطوموبيل وكذلك فيهم عندنا 4.8 امبير، 25 واط، اللي فيهم ثلاثة الكابلات Type C V8 ايفون. وكاين موديل اخر فيه ثلاثة الكابلات Type C V8 ايفون 4 3 امبير. وكذلك الكابلات عندك 3 في 1، الكابلات عندك ديال 100 واط، 65 واط. عندك les aux ديال Type C aux وايفون aux و les كابلات 60 واط. كذلك عندنا السلعة ديال الكاميرات. هي الكاميرات. باغي يخدم في الكاميرات هذه هادو الوقيته ديالو. هذه سلعه ديال ال e-commerce هذه. هذه ديال ال e-commerce، الناس ديال ال e-commerce اللي باغي نخدموا فيها. وكذلك الجمال حتى هما. عندك اللي كتكون فيه ديال ثلاثة الكاميرات. ثلاثة الكاميرات. جوج كاميرات. واخا تحل لينا شي وحده نشوفوها. مرحبا. اخويا. عندك هاد السلعة هادي وداخلين سلعه جديدة ان شاء الله فيها العدد ان شاء الله. هادشي هذا اللي كتهضر عليه تقريبا كله ال quantité، يعني اللي بغى شي حاجة قد ما بغيتي. بالنسبة للجمال اللي كيخدم في ال e-commerce كلشي موجود، مرحبا. وعندك ديال les projecteurs وكذلك ما تحتاج لا ضوء، ما تحتاج لا ويفي لا والو. هادي. نوريهم المثال ديالو، ال projecteur ديالو عندك ديال 600 واط. 600 واط. 600 واط مع الكاميرا ديالو 360 درجه، 12 ميجا بيكسل، كتخدم بال carte SIM، كتخدم بالضوء بلا ضوء. بلا ضوء، يعني فيها الطاقة الشمسية. الطاقة الشمسية ديالها. شوفوها من اللور كتخدم ديك بها. الطاقة الشمسية ديالها. هي فيها طاقة شمسية الطاقة الشمسية وفيها ديالها وفيها بالنسبة للويفي ما تحتاجش الويفي، كدير carte SIM ديالها وكتشارجيها وتخدم بها en marche. ومع ال support ديالها حتى هو. ال support ديالها حديد. ال support ديالها حديد. هي. ال télécommande ديالها كلشي معاها. مع ال télécommande ديالها على حساب على حساب التحكم ديال ال projecteur. والكاميرا وكذلك عندها l'application ديالها. المهم الناس اللي غيحتاجوها ان شاء الله، راه اللي باغي العدد مرحبا، اللي باغي الناس ديال ال commerce مرحبا حتى همايا. مرحبا بهم. وكذلك عندك ال kit البلوتوث اللي باغي يخدم في انواع والاشكال. هي عندكم عندك جميع les الفايفون، marques ديال عندنا ال kit. ديال ديال l'afficheur، عندنا كاع الانواع اللي بغيتي مرحبا. وكاينين عاوتاني les casquettes، اللي باغي يخدموا في الكاسكات، الناس ديال الكاسكات ديال الايفون، ديال normal العادي، كلشي موجود. وكذلك البيفان، عندك البيفان ديال الرويضه، عندك بيفان كبار بحال هذا الموديل هذا اللي باغي يخدم فيهم بالعدد وكذلك. هادو تا هما بيفان هادو كبار. بيفان كبار، هادو فيهم المايك ديالو وكيخدم الصوت ديالو ناضي. فيهم 1500 اش هذيك؟ عندك 1500 ملي هرتز. بالمايك ديالهم. بالمايك هاد ديالو. هادي هي البوله اللي هضرنا عليها ولا لا؟ هادي فيها بحال الاخرى اللي كنت وريتك، فيها جوج كاميرات. فيها جوج كاميرات وفيها ال zoom fois 10، ال zoom optique، وكذلك ما تحتاج كذلك، ما تحتاج فيها لا ضوء، ما تحتاج لا ويفي لا والو، يعني وشكون غتخدم بها هاني. هادي اللي زايدة ولا الاخرى؟ عندك هذه اللي باغي يخدم مثلا، اللي باغي يشد عندك كاميرا fixe وكاميرا كدور، يحتاج هذه من الاحسن ليه. هكاك. هذه فيها ال zoom، فيها كل شيء، عندك جوج كاميرات وخدامه مزيان، هاي. هي هادي. هي هذه. ها كتجي بحال ال projecteur هكا. ديالها، هذه كتجي لاصقه معاها. الطاقة الشمسية ديالها هذه فيها 450 واط. فيها جوج كاميرات. فيها جوج كاميرات، عندك وحده fixe، وحده كدور 360 درجه. وحده 360. عندك كتخدم بال application ديالها في 360 Pro، يعني ما كتلقاش مشكل، ما تحتاج لا تلفازه، ما تحتاج لا كابلات، ما تحتاج والو. يعني من هاد التليفون نيشان. التليفون نيشان كتخدم بها وانت هاني فين ما كنتي، ما كنتي في المغرب ولا خارج المغرب كتخدم بها. وخويا خالد، هنا كيبان لي سلعه عندك اخرى. هذا spot light، اللي باغي الناس ديال سميتو ديال الفوتوغرافي اللي باغيين يخدموا. وكذلك عندنا هنا المايك، صحاب يوتيوب وصحاب تيك توك الى اخره، راه كيحتاجوا فيهم qualité مزيانه. مايك فيهم العدد. مزيان. وكذلك فيه مايك مزيان، راه هادو السلعة راه الاغلبية ديال الناس كيخدموا به وكيشكروا. كذلك عندنا les smart watch، اللي باغي يخدم في الاشكاديس، ال Pro، ال Ultra، اللي باغي يخدم في وكذلك عندك ديال les packs، فيه جوج ديال المكانات، الثمنات فيهم مزيانين. وعندك اللي باغي شي حاجة اللي ناضيه، عندك Super AMOLED، عندك هاد الموديلات هادو كتخدم فيهم ثمن مزيان. بالنسبة للجماله، بالنسبة اللي كيخدم في ال e-commerce، كلشي مزيان عليه. وكذلك عندك ال power bank، عندك من 10000، 20000 حتى 60000. les power bank عندك شحال من موديل؟ عندك تقدر تقول واحد 12 14 موديل اللي كاينين. 14 موديل. 14 موديل عندك. شحال عندك 10,000. هنايا؟ تبارك الله، هنا كاينين شي خمسة ديال les modèles واقيلا، ياك؟ هنايا كاينين واحد ثلاثة اربعة الموديلات هنايا. اربعة الموديلات، كل عندك موديل. هذا في الفلايفون، هذا ديالنا حنايا، الشركة ديالنا. اي، هذا ديالكم. وكذلك عندك هادو الويزدوما، حتى هما ديالنا، سلعتنا، وفيها qualité مخير والثمن حتى هو ممتاز. يعني الاخوان ملي كتسمعوا كيقول هذه ديالنا، زعما يعني راه السمية ديال فلايفون. السلعة راه كتجي يعني ما كتجي غاديش تلقاها عند شي حنا واحد. الموردين. وحتى الا لقيتيها عند شي واحد غتلقاها بغلى من الثمن اللي غادي يقول لك عليه هو، لانه هو المورد، هو الاصل. وطبيعه الحال راه كيبقى على حساب الكمية اللي بغيتي تاخذ و قد ما كانت الكمية مزيانه وهذاك راه كيبقى عنده راه كيبقى الثمن اللي هو مزيان. وبالنسبة اخويا خالد، الموقع اللي كتواجدوا فيه دابا حاليا؟ موقع حنايا ديالنا عندنا كاين في كراج علال، قيصرية شانغاي، الى في الطريق ديال نضاحي المغرب، يوصلك حتى المحل ديالنا في الايفون. اييه، مرحبا اخويا خالد، ونشوفوا معاك شي سلعه اخرى بانت لي. تبارك الله راه عندكم السلعة هنا، اللي ما بغاش يخدم تبارك الله راه عطا الله كاينين les produits ديال الخدمة. كاينين الغلا، كاين كلشي، الثمنات كاع كاينين، اللي بغيتي في ال qualité، بغيتي المزيان مرحبا. كاينين هاد الكابلات اللي ديال 4 في 1 famille، وكاينين الكابلات اللي باغي الكابلات العاديين ديال Type-C، الايفون، V8. وعندك كذلك هاد الشكاير هادو ديال fashion، عندك كاع في اللوان وعندك في ال quantité اللي باغي. هي هاد فيه. الشكاره هادي راه معروفة هادي. مرحبا، ما كاينش اللي ما عرفش هاد هاد الشكاره هادي راه معروفة مزيانه. عندك في اللوان، عندك في الكحل، عندك في الزراق، ال gris، على حسب اللوان اللي بغيتي نتايا مرحبا. هي خويا خالد. كذلك عندك الشارجورات ديال الويزدوما، عندك ديال 20 واط، عندك ديال les ampères، عندك 2 امبير فاصل 4، عندك هادو كيطلعوا super fast، يعني super fast. الخدمة ديالهم ناضيه. شي حاجة مزيانه. شي حاجة مزيانه، ما عندكش ماشي بحال الشارجورات اللي كتخدم به. كتضرب فيه واحد شهر شهرين صافي كتحيدو. اي اخويا خالد. عندك هاد الموديل التامة ديال les power bank اللي كنت قلت لك قبل، عندك 40000، 50000، 60000. هي هادو كاملين les power bank. كاملين موديلات كاملين ديال KW، حتى هي ديالنا، السلعة ديالنا هذه. هي هذيك. بالنسبة les kits وكذلك عندنا les kits كيبداو من 8 دراهم، 9 دراهم وانت طالع. بالنسبة للكابلات هادو les kits العاديين من 8 دراهم وانت غادي انت طالع. غادي طالع. 8 دراهم، 9 دراهم وانت غادي طالع. وخويا هاد المكانات هادو تا هما تبارك الله. هاد المكانات عندك super AMOLED. يعني اللي كيبغي شي حاجة ديال ال classe، شي حاجة مزيانه وسميتو les watch smart كيخدم بهادو. هاد الموديلات هادو اللي مزيانين كتخدم بهم، ال qualité ديالها مزيانه. شنو فيها؟ كتعطيك les modes ديال sport كتخدم به، كيجيك les notifications ديال les applications وكدير les appels، وكذلك عندك موديلات اللي كيخدموا فيهم حتى يوتيوب، فيسبوك، الانستغرام الى اخره. دقات القلب. دقات القلب. وكذلك عندك حتى في هذا الاشكاديس فيه ساعة المسلم كتعطيك فيها القرآن، وكذلك كتعطيك فيها إلا بغيتي القرآن كقراءة ولا كتابة اللي بغيتي كتخدم بها، وفيها كذلك دقة القلب، وكذلك فيها كاع داكشي اللي غتحتاج انت في les smart watch. وبالنسبة خويا خالد، الناس اللي كيبغيو يتقداو الجملة، شحال تقريبا كتحسب ثمن الجملة؟ الجملة حنا كنتعاملوا بالنسبة للناس حتى اللي باغيين يبداو جداد عاوتاني، راه عندك 1000 درهم، 2000 درهم، 3000 درهم، كتبغي تبدا ال projet ديالك كتخدم به مخير، حتى تاكل فيه طريف ديال الخبز ديالك، الثمنات مزيانين، مرحبا اي واحد. اي خويا خالد، يعني كاين الجملة وكاين نصف الجملة، كل واحد كل واحد وعلى حساب وشحال كيمشي ديالو. بالنسبة الاول ثلاثة الناس اللي غادي يخدموا معنا بالنسبة للسلعة. عندك ثلاثة ديال les cadeaux gratuits هادو. هادو gratuits هادو. عندك les packs اللي كتكون فيها المكانة smart watch، smart watch، فيها casque ديال P9. كاع الاغلبية الناس راه عارفينه. كاينين ثلاثة الموديلات، ثلاثة les cadeaux. اول ثلاثة الناس غيجيو مرحبا بهم. ان شاء الله. ان شاء الله مرحبا. انتم الاخوان اللي جاي يقول لي حنا راه جينا من طرف قناة عالم التجار، ومرحبا بكم والله يعاونكم، ونتلاقاو في لقاء اخر ان شاء الله. عانك الله. شكرا خويا خالد، استقبلتينا في المحل ديالك.